العائلة معناتها ماشي شمل العائلة، هي جاية شهر رمضان، كيما انت هكذا يجوك بناتك وولادك بولادهم برجالهم. كل يوم يجيك ولد ومرته ولا طفله مع راجلها يجوزوا معك شهر رمضان. هذه اللي حبيت ال sujet تاع اليوم، وماذا بيا تعطينا رايك ونزيدوا نجوزوا message لخوتنا الجزائريين. يا العزيز الغالي، ربي ينورك على هذا ال sujet وعلى هذا الموضوع. كما يقول لك، على بالك دوكا رانا محتاجين بزاف شمل، لم الشمل. ولادك. parce que علاش؟ دوك نقول لك، دوكا عادوا يرموا والديهم لدار شيخوخه. انا والدي الله يرحمهم رفدتهم كي بابا كي ما حتى ماتوا الله يرحمهم، عجوزتي، شيخي، كاع. mais دركا الوقت اللي رانا فيه، هاد les jeunes حبينا نوعوهم باللي لم الشمل حاجة مليحه، يعني لازم تروح عند يماك تجوز معاها رمضان، تدي لها مرتك ولادك هكذايا. لو كنت ضيق معليش، مطرح واحد يكفينا. يا لوك علاه بكري ما كناش في الضيق الاخ الكريم. شو كان بزاف بكري يسيبوا كنا السبع في ساعات. بيت وكوزينه، وكانت تجي ماني، عمتي، خالتي، وكنا ناكلوا في طابله صغيرة وفي طبسي واحد، وكانت تبقى الماكلة ويزيدوا يجوا بركة. وناكلوا، كانت طيح البركه. دركا واش نقول لك يا خويا العزيز، والله يعني قلبي راه وجعني على هاد الحالة اللي ولينا فيها. كارثة. عادت كارثة كبيره، كارثة عظمى. عادوا ما يروحوش لبعضهم، يعني هذا ما يروح لهذا. سنة الرحم ماشي غير قطعوها، نحاوها كاع، قطعوا لها الراس تاعها، راك فاهمني؟ إيه. انا ماذا بينا يعطيكم ما تتمناو وتوعاو وفيقوا برواحكم، راكو درتوا حاجة غضبتوا بها ربي قبل ما تغضبوا بها والديكم. ايه صح. على بالك يغضب عليك الله خلاص. بيبان كاع مغلوقين. بيبان كاع مغلوقين، ربي ما يشوف فيك، ما على بالو بك، تدعي ولا تقعد، parce que انت درت حاجة اللي غضباتو. كيفاش تحب ربي يقبل بك ويرضى بك؟ ويفتح انت عليك. راك بكيت يماك باباك. عادة الام يدوها لدار الشيخوخه، دار العجزة اللي معجزة. تعبت 9 شهور وكبرت وقرات وجرات ووقفت، ولات ترمى في دار العجزه. يا عيبي يا وخدي ويا سعدي يا وعدي، هذه عيب كبير يا ناس. افطنوا افطنوا، واش راكو ديروا؟ خاصة انتم الشباب اللي مقبلين على الزواج، افطنوا. قال لك من بعد يما وبابا الناس كاع كدابة. المرأة وين تروح تلقاها، من الأم والأب ما تلقاهش. مرتك وين تروح تلقاها، نسا راهم وين تروح تلقى البنات، mais يماك وباباك يروحوا لك تحزن الحزنة تاع الكلاب. حياته كامل. تندم وتبكي وتحزن عمرك كامل، ما تزيدش تعاود تعوض الاب والام تاعك. وربي يهديكم ويصلح لكم بالكم ويعطيك الصحة على هذا ال sujet الاخ المحترم. بارك الله فيك. الله أعطينا يحفظك. رسالة للشعب الجزائري، surtout شهر تاع رمضان. الشهر تاع رمضان، انا نقول لهم يا ناس، ماذا بكم انت اللي راك متزوج، jeune صغير متزوج، عندك ولدك ولا بنتك صغار، روح جوز رمضان مع باباك ويماك زمان.